سلام كما يصنحوا كبرات تخاتلت نحجي ابستدالو مدب بزعبا وقع ايران اسرائيل امريكان زملكات زلو حدشت معبالتات حيزنا لكم قريبنا لنا نشانلنا سبسكرايب بمقبار كسب مودع تختكاتلونا بخبر نعدمكم حيلتات اسرائيل كما قصالتا نايت ايران زكايدو نايت هاجر لعلوي مرحاوي سنه مرحه ايران قنصله سرحيت كاب حزبولا تتكوسو ميسائلات نمبرعنون اب ليبانوس زركبو علاماتات كهرم جميرو خمزلو تغليصو حزبولا دحيرو ميسائلاتن دروناتن ناب اسرائيل كم زونچفون استفلط خوينو نا حزبولا متقعت نقتلت لعلوي مرحه ايران آياتولا على خمانه حنن مفداي مخانون بعلو تجوجلا غليصلو بنا حزبولا وغنات استونچفو ميسائلات سبب زينبرم بوتاتات كم زودقو اسرائيل كتحبرن كلا نحيلتات حزبولا نمطفاء كال توسخ سرحيتات كتفصم مخانا ام مغلاص كم تركبون تحبيرو بسنكنا حزبولا سقات سرايت اسرائيل انتقماتو لعل 50 كتماتاتن عدتاتن كابت خباب كرحقو عزيزو خمزلو زمص معلتات تابلعل نبرت تخبابيتات ناي ميسائلات متقعت كغاطم كم زخلون كنغارن كلو امونغ اسرائيل ليبانوسن داغماي رص مخسمع كم زخل زغمتو كاب كتماتات بيروت ببزح كوس يراي خمزلون بتوسخ فلت تخايللو ايران كاب اسرائيل امريكان دحرز مصا كبيد متقعت اب العلم محاورات منغستي يخون مريحنت عاب غدات كم زوردان تكايل على مرح اممراس كم تركب ابز گلصلو زلو اوان اتا هاجر كاب غراب تحاليفو نابتن اب اوروبا زركبا دسيتات قبرسون دبدب كم زكايده تغليصو اب قبرس نزلو ناي عاد انجليز حيلن متقع سغمت موسادا زنگرلا ايران مس هاجرات عرب اسرائيل امريكان ترايزي كنا مس اوروبا ون ابرص مدحر مئتوا ايران ملا عالم تواقع خمزلا تحبيرو امريكان اسرائيلن ابلعل ايران دحر زفصمو ترغاغام متقعتات نا ايران لعلى مرح ايتولا كومان كم استقتلا كحبر صنح خوينو تمالنا ايران هاجراو ميديا بوقع موت مرح ايران دحر مرغغاصو اتا هاجراب كلتا سمعيتات تقرقرا كم زلاي زغلاص زبزحو لعل 35 عامتات زخون زيغاتات ايران نموت ناي ايتولا على كمان بحزن كم ذكروا ابغوناتات تيران ب10 شحات بموصا بخبيد قهي كالقصو 5 رايو كحبرن كالو تحت 35 عامت زعدمهم بزحات كا بانصارو حاجسهم كغلصو 5 رايو تحبيرو امريكان اسرائيل بزغبروا متقعت لعلى مرحتها هاجر ايتولا على كمان دحر مقتالو سرايت ايران بزعبات تازيو عنو مخانوس غلصو زلو بحجز فصم حنا مفداي نعلم ملؤ زتنق زلو خوينو اتمتقعت انت عينت مخانو كم مغلاص كنت قطيبلو نا 10 عامتات بوليتيكاون هيمانوتاو مرح استقتلو منكستي ايران اب كبيد وطر كم زركبن عقل صبتاو حنا مفداي كفصم كم زخلون يحبر الله ايران حنا كتفدن تدا خوينا فلما اب غرابتا بزلوان اشتو هاجرات كجمر كم زخونت اب حبرات مريت عرب كطرن كويتن نعين يبلي سن يبلي متقعتات كفصم كم تخلون منጭታት ይገልጹ ነበርት ናይተን ሃገራት ኣብ ተጠንቀቕ ይነብሩ ከም ዘለውን ዝሕበር ዘሎ ኮይኑ ነበርት ዱባይን አቡዳብን ኣብ ናይ ትሕቲ መሬት መሕቢታት ይሓድሩን በቲ መንግስቲ ተቐጻሊ መጠንቀቕታት ይወሃቦም ከም ዘለውን ተሓቢሩ ድሕሪ ቅትለት ኣያቶላ ከማን እስራኤል ኣብ ከቢድ ረዓዲ ከም ዘለውን ዝሕበሩ ናይ ተኸባቢ ወገናት ኢራን ናይ ተስፋ ምቁራጽ ፈተነታት ክትገብር ከም ትኽእል ኣብ ትጸቢብ ከተማታት ቴልአቪቭን ኢየሩሳሌምን ሰፊሕ ሓደጋ ከተወርድ ከም ትኽእልውን ተገሊጹ مرح إيران نبر آياتولا كومان أبيت صحفته كم استقتل منغستاو تلفزيون إيران كحبرن كالو اتهاجر نسلسن شوعات عامتات كم نهيمانوتن بوليتيكان أبو مماتو نا 4 معلتات نهازن أواجات أويجا خمزلون تقليصلو بمسارة قوام تهاجرنا آياتولا كومان زتك ببايتو تهاجر كمرة زلو خوينو اتنو كوماني زمرز أبايتو تكايو اممراس كأكب كم زغال ناي تهاجر ميدياتات يقلصو حدش لعلى مراحه كساب زمرز ناي تهاجر بريزيدنت ويوان بريزيدنت لعلى بيت فرد كمراح هاجر كوينام كغلغلو كم زغلو ناي ايران تمكرو زرغاغص خوينو ابز تهاجر اب كبيد هواهو زلتو لوان سرعه زحز اغباب التخاخ خغبر كم زي كال ناي تهاجر منጭታት ይገልጹ አሜሪካን እስራኤልን ስርዓት ንመቀየር መጥቃዕቲ ካብ ዝጅምራ ኣብ ውሽጢ 24 ሰዓታት ነታ ኣብ ተሃገር ዝለዓለ ስልጣንን ሓላፍነትን ጽልዋን ከም ዘለዋ ዝነገራሉ ናይ 14 ዓመታት መራሓ በመቐንጻል ካብ መዝነቱ ከኣልዋ ምኽኣለን ዝተረፈ ክፋል ናይቲ መንግስቲ ንምእላይወን ክዕወታ ከም ዝኽእላ ዝሕብሩ ዘሎ ምንጭታት ኣብ ኢራን ህዝቢ ኣብ ሓዘን ሓጎስን ተቀርቂሩ ከም ዘለውን ይገልጹ بخالي زينا دما أمريكان إسرائيل زكايد وزلو متقعت بزحية لملكعو كم زقص لاب زقلص أولو زلو أوان واتهدرا نفرت أمريكا أب كيوت كم زودقا تقاليص الله منيسر مكلخال كويت لومنغو حيالو نفرت وقع أمريكا كم زعلبا مقلاصو
ማዕከና ዜና ኩዌት ዝገለጸ ኮይናን እቶም ሰራሕተኛታት ከይተጎዱ ብህይወት ከም ዝተረፉን ካብቲ ቦታ ተኣልዮም ንምርመራ ኩነታት ጥዕንኦም ናብ ሆስፒታል ከም ዝተወሰዱ ተገሊጹ እቶም ሰባት ኣብ ርጉእ ኩነታት ከም ዝርከቡ ድማ ሓቢሩ ብኻልእ ዜና ድማ ሎሚ ኣብ ኢራቅ ከቢድ ደብዳብ ክካየድ ዝወዓለ ኮይኑ መዕረፎ ነፈርቲ ኢራቅ ሎሚ ከም ዝነደደን ከቢድ ደብዳብ ከም ዝበጽሖውን ተገሊጹ ኣሎ ካብዚ ብተወሳኺ እውን ኤምሬት ዓረብ ኤርትራን ኢትዮጵያን ዝርከብዎም ብዙሓት ሰባት ከም ዝቆሰሉ ኣፍሊጣላ ኢራን ብሰንኪ ኣብ ልዕሊ ሕቡራት ኤምሬት ዓረብ ዝፈጸመቶ ተኸታታሊ መጥቃዕቲ ሚሳኤላት 3 ሰባት ክሞቱን ከለዉ ሓደ ኢትዮጵያዊ ሓደ ኤርትራዊ ዝርከብዎም 10 ዜጋታት ከም ዝቆሰሉውን ተገሊጹ ኣሎ ሚኒስተር ምክልኻል እቲ ሃገር እቲ መጥቃዕቲ ትማሊ ቀዳም ካብ ዝጅመር ንድሓር ልዕሊ 700 ሚሳኤላትን 500 ድሮናትን ናብቲ ከባቢ ከም ዝተተኮሱ ኣፍሊጡ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ሎሚ ኣሜሪካን እስራኤልን ንሳልሳይ መዓልቲ ኣብ ልዕሊ ኢራን መጥቃዕቲ ኣብ ዝቕፅለሉ ዘሎ እዋን ኢራን ሎሚ ናብ ሃገራት ዞባ ወሽመጥ ዓረብ ሚሳኤላት ከም ዘወንጨፈት ተገሊጹ ሎሚ ንጎ ኣብ ከባቢ ኤምባሲ ኣሜሪካ ኣብ ኩዌት መጥቃዕቲ ከም ዝተፈጸመ ዝተገለጸ ኮይኑ እቲ ኤምባሲ ኣብ ኩዌት ንዝርከቡ ዜጋታት ኣሜሪካ ናብቲ ኤምባሲ ከይመጹን ናብ ገዝኦም ክሰንሑውን መልእኽቲ መሓላሊፉ ኣሎ እቲ ኣብ መርበብ ሓበሬታት ኤምባሲ ተዘርግሐ መልእኽቲ ናብ ኤምባሲ ከይትመጹ ዝብል ኮይኑ ኣብ ገዝኦም ኣብ ውሑስ ቦታ ክጸንሑ መምርሒ ሂቡ ኣሎ ኢራን ኣብ ማእከላይ ምብራቕ ዘካየደቶ መጥቃዕቲ ሚሳኤል ትማሊ ሰንበት ኣብ ኩዌት ሓደ ሰብ ከም ዝሞተ ዝተገለጸ ኮይኑ ኩዌት ካብ ኢራን ዝተተኮሱ ሚሳኤላት ከም ዘፍሸለት እውን ገሊጻ ኣላ ማዕከን ዜና ሮይተርስ ንሰብ ስልጣን ጸጥታ ኢራቅ ብምጥቃስ ኣብ ሰሜናዊ ክፋል እቲ ሃገር ኣብ ዝርከብ መዕረፎ ነፈርቲ ኤርቤል 3 ዕጡቓት ሰበልቦ ነፈርቲ ከም ዝተተኮሱ ገሊጹ ኣብቲ መዕረፎ ነፈርቲ ወተሃደራት ኣሜሪካ ከም ዘለዉ እውን ይግለጽ بخالي زينا دما عباي بريطانيا فرنسان جرمن أبلع إيران متقعت كفتسما كم زخيلات انقيقان عباي بريطانيا فرنسان جرمن إيران أبلع قرابتا تفتسمو زلا متقعت حلاف النتاوزي يبولو بمخانو متقعت كن فتسمينا إيلان عباي بريطانيا بوغانا أمريكان وتهدروا معسكرات بريطانيا نمكلا خلقت تكاملو كم تخلاف كيدا قدام سر بريطانيا كير ستارمر بريزيدنت مانويل ماكرون چانسلر جرمن فريدريك ميرز إيران ورار كتقوار تصوعو خوينوم اتان هاگرات هم اكلا مبرع زلو ربحان محلاو ارلاي سقمتنا موساد دلوات كم زخوان اقاليسان از خمزي لنكولا هاگرات وشمت عرب بحابارن إيران كم زتنقاقات اقاليسو ابالات بايتو متحبار وشمت عرب تمالي سنبت تراخيبام إيران ابلعلا ابالات زفزمتو متقعت بمخونان نسيبي لو مسالاتات منبر ابايتن علما كم زقبرت كاسيسوم حبرات مريت عرب بحرين سعود عرب عمان قطر كويت زحاقفه بيت مخره نتمت قعت بمخونان إيران الأولونات أبال هاجرات أهوجرا وحجة تحسال لاكبلو كاسيسوم إيران متقعت دو كتبل زحاتة تبيت مخره زاتن دبلوماسن قدامنت كوهابو كم زلوا أسميرو معلو هاجرات دحنتنا محلاوجن كله الله يسقمت كوستا مخانن بترأى تنقيقان إذا خمزي لنكولا بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أبزهابو مجلس أنصار إيران زكايد زلو متقعت كل علامات كسب زعوات كقصلي قبل تزاريب الله بريزيدنت أمريكا مع أكلاي تزاز أمريكا بإيران استفزم متقعت 3 وتهدرات أمريكا كم استقتلون 5 كم زقوسلو دحرم رغغاصو زيادة أمريكان كغدو كم زخلو غاليصو الله إسرائيل كاب إيران بستتكوسو ميسائلات بوحدود 9 سبات كم استقتلوا زغلصت كوينا إذا دمات كوينات كاب زجمر اتزل على قصر موت كم زخونه تحبير الله حبرات مريت عرب تمالي سنبت بإيران بستفصم متقعت 3 سبات كم زموتون أب بحرين إيراقن يردانوس ون عبيت فنجرات كم تسمعت غاليس الله عالم لخوا غنداده أب إسيا تمالو نغو كم زوسخ استغلص خوينو بريطانيان كالوت هاگراتن دما سقمت كوستا كم زخونه አጠንቂቃን አለዋ አፔትሮስ ዝርከብ ወታደራዊ ማዕስከር ዓባይ ብሪጣንያ አፔትሮስ ኣብ ዝርከብ ወታደራዊ ማዕስከር ሰበልቦ ነፈርትን ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ መልሲ ከም ዝሃበውን ተገሊጹ ኣሎ ክቡራት ተኸታተልቲ ንሎም ዝተዳለወ ዜና ነዚ ይመስል ኣብ ዝቕጽሉ ዝፍነው ዜናታት በቀዳምነት ክበጽሐኩም ሳብስክራይብ ዘይገበርኩም ሳብስክራይብ ንኽትገብሩ ብኸብሪ ንዕድመኩም